خوتي، واش راهو صاري في التراويح؟ واش راهو صاري في التراويح يا البنات؟ اتقوا الله، هذا شهر توبة، شهر عبادة. واش راكو ديروا؟ المسجد للعبادة، ماشي المحرمات، ماشي الامور اللي تغضب ربي. عبالكم هاد الامور كنت نسمع بيهم، صح عمري في حياتي ما تخيلت انه كاينين منهم، كنت نقول ما كاش منها. بصح سمحوا لي على الفيديو اللي خارج موضوعي تاع التعليمي ولا الدراسي، بصح بما انه يتعلق ببنات، وهاد البنات راهم في مرحلة جد حرجه ويمس اولياء، كاين اللي يجيبها باباها، كاين اللي يجيبها خوها، كاين اللي يجيبها زوجها. سمحوا لي خوتي، عسوا بناتكم، عسوا بناتكم، لانه والله العظيم الطفلة الا راحت في الطريق العوجه درك ما توليش. سمحوا لي، غدوه حتكون ام، غدوه حتكون زوجه، كيفاش حتربي جيل؟ خوتي سمحوا لي، تخيلوا معايا في صلاة التراويح يجوا لابسين واحد اللبسه، parce que كي تكوني تحت توضاي تشوفي يبداو يفتحوا في حجاباتهم، يسقموا في لابسين لباس qualité تحت الحجابات. بصح الانسان من باب الطيب النية ولا ما عندوش سوء الظن يقول بالك كانوا لابسينهم في الدار، لبسوا حجاباتهم وكذا، جاو يصليو. بصح الامام هو يبدا يصلي بينا، يصلوا غير 4 ركعات تاع العيشه، ما تزيديش تشوفيهم، يختفوا. تلقي السلام ما تكونش، ما توليش قدامك المخلوقه، ما كاشها. كاين طوموبيلات برا على كل حال يستناوهم. المفيد الادهى والامر انه كي يشتو كي يلحق للوتر باش نختموا يعاودوا يدخلوا، حتى تسمعي في اي واحد الصوت هكا بين الصفوف، يعاودوا يجيو. ومن بعد كي يخرجوا برا، حاجة اللي تقتلك لك عبوك شنو هي اللي طيحت مني النص؟ وحده باباها مسكين كان كيستنى فيها، شاري لها une boîte هكا فيها les tartelettes ولا ما باليش انا واش فيها داخل، l'essentiel يقول لها نسيت قبيلة ما جبتلكش، على بالي بلي تحبيهم. هي تقول له ولا غير كذا، وكانت تشوف منا الامام اليوم طول بينا واليوم كذا، وهي ما صلتش اصلا، راحت مع اشخاص معينين. سقسيك باباك هذا عند شيبتو وعند عقوبته، طيحيلو بنيفو، وهو فخور بنته لابسه الشرعي وجايبها المسجد تصلي، ومسكين شاري لها حاجة حلوة. est-ce que والديكم يستهلوا؟ est-ce que والديكم يستهلوا هاد الخيانة؟ parce que دوكا نتوما كنتو تخدعوا في والديكم وفي ربي سبحانه. هاد اليمات اللي مسك بالك تصيبيها في الدار يماها ما تعاونهاش، مسكينه ما ترحمش يماها، تزرب تاكل، تقول لك روح نصلي صلاتي. اتقوا الله ويا اولياء، عسوا بناتكم. ماش نهضر عليهم كامل، كاين بنات شريفات عفيفات ربي يحفظهم.